حبايب الحلوين، وكان يا مكان وبقول لكم كان فيه أنفد، وكان يقعد مأنفد كده يلم شعره ويقعد ساكت، ولما يجوع كان يمشي ويروح يدور على أكله، ولما يعطش كان يمشي ويروح يدور على ميته، ولما ياكل ولما يشرب يقعد مأنفد يلف راسه علشان يشوف ويلف راسه علشان يسمع، ونشاف يخاف ونسمع يخاف، وأول ما يخاف يفرد شعر الأنفد طويل، ولما ينفرد بيقف، ولما يقف شعر الأنفد بيبقى زي الشوك، لو ديب جه ياكله ما يعرفش، شوك الأنفد يشكشك الديب ما يعرفش ياكله، لو ثعلب جه ياكله ما يعرفش، شوك الأنفد يشكشك الثعلب ما يعرفش ياكله. ادي احنا عرفنا اهو، لما الأنفد بيخاف بيفرد شعره، وشعره لما بينفرد بيبقى شوك حامي، لا ثعلب يعرف يعضه ولا ديب. الأنفد قاعد مأنفد اهو، لكن بص بعينيه شاف ايه؟ ثعلب؟ لا. ديب؟ لا. خلاص بلاش يفرد شعره، لكن يمشي ويروح يشوف ايه دول. دول أرانب صغيرة، أرنب ينط يجيب الأكل وإخواته الأرانب ياكلوا، أرنب ينط يجيب المية وإخواته الأرانب يشربوا، والآخر يلعبوا. أنفد المأنفد يقول والله دي عيشة حلوة، أما لو كنت أرنب ده أنا كنت آكل وكنت أشرب وكنت ألعب وكنت أنام وأتدفى، لكن يا خسارة مانيش أرنب. وأنفد المأنفد يقول الله، طب وإيه يعني؟ وهو لازم يعني أكون أرنب؟ وإيه يعني؟ طب ما أنا أكذب، أهي الأرانب صغيرة، لو كذبت عليها هتصدقني، أكذب عليها كده وأضحك عليها كده يحسبوني أرنب من الأرانب، وآكل وأشرب وألعب وأنام وخلاص. وأنفد المأنفد قال بس أروح بقى وأكذب، أروح بقى وأضحك، أروح بقى وارتاح، ما دام الكذب هيخليني ارتاح ما اكذبش ليه بقى؟ ما دام الكذب هيخليني مبسوط ما اكذبش ليه؟ يعني اكذب وارتاح وانبسط وخلاص. أنفد المأنفد راح فين؟ أنفد المأنفد عمل ايه؟ أنفد المأنفد قال ايه؟ تعرفوا أنفد المأنفد راح عند الأرانب الصغيرة وقعد يبوس في الأرانب الصغيرة، وكذب على الأرانب الصغيرة وقال ايه مش عارفيني؟ انا اخوكم الكبير وانتوا اخواتي، كلنا اخوات، ابويا ارنب وامي ارنبة، انا اخوكم الكبير، شفتوش بقى؟ لا يا أنفد لا، ده كلام كذاب. بس أنفد المأنفد يقول وايه يعني؟ ما دام الكذب هيخليني مرتاح ما اكذبش ليه بقى؟ ما دام الكذب هيخليني مبسوط ما اكذبش ليه؟ يعني اكذب بقى يلا، واديني كتبت وقلت لهم انا اخوكم الكبير. بس الارانب تبصله اخونا الكبير؟ طب ده احنا ديلنا قصير وهو مش باين له ديل، طب ده احنا ودنا طويلة وهو مش باين له ودان، يبقى اخونا ازاي بقى؟ ارنب صغير من الارانب يقول يعني ايه؟ يعني اخونا الكبير هيكذب؟ معقول يكذب؟ قال ان هو اخونا الكبير خلاص يبقى هو اخونا الكبير. والارانب تبوسه والارانب تحضنه والارانب تقول له انت اخونا الكبير، قول لنا عايزنا نعمل ايه نعمله لك. أنفد المأنفد يضحك في سره ويقول وضحكت عليهم وكذبت عليهم. والأنفد يقول شوفوا بقى الاخوات الصغيرين يعملوا ايه لاخوهم. أرنب من الأرانب يقول أخونا الكبير يمكن جعان، يلا نجيب له الأكل، ويجيبوا الأكل للأنفد، وأنفد المأنفد ياكل. أرنب من الأرانب يقول أخونا الكبير يمكن عطشان، يلا نجيب له المية، ويجيبوا المية للأنفد، والأنفد يشرب. عايز حاجة تانية يا أخونا الكبير؟ أنفد المأنفد يضحك في سره ويقول عايز أنام بقى، وأنفد المأنفد ينام. لكن الله، ده في صوت، ده ثعلب ده ولا ديب؟ خاف الأنفد فرد شعره
شعره شكشك الأرانب، والأرانب قالوا ياه أخونا الكبير شعره طويل خالص، ده شعره زي الشوك. لكن مفيش ثعلب ولا ديب. القنفذ اطمن ولم شوكه ونام. والأرانب الصغيرة قالت يا ترى أخونا الكبير مبسوط؟ أرنب من الأرانب قال طبعا طبعا، جبنا له أكل وأكل، وجبنا له مية وشرب، ولما قال أنام خليناه ينام. أخونا الكبير لازم يكون مبسوط. لكن بقى أرنب من الأرانب نط وقال يا عيني يا عيني يا حرام، أخونا الكبير مش ممكن يكون مبسوط، أصل شعره طويل قوي بقى زي الشوك. أخونا الكبير يا عيني مفيش عنده فلوس علشان يروح عند الحلاق. أخونا الكبير يا حرام مفيش عنده مقص يقص شعره بيه. أرنب من الأرانب قال أنا أعرف أعمل حلاق وأقصله شعره. والأرنب خلى القنفذ مقنفذ نايم وقصله شعره. والأرانب قالت ياه ده أخونا الكبير لما يصحى هيفرح حتة دين فرحة، ياه كان شعره طويل قصناهوله. ويصحى القنفذ افرح بقى، لكن يفرح مين؟ ده كل شعره راح، والقنفذ من غير شعر ياكلوا الثعلب وياكلوا الديب. كدب القنفذ كدبة صغيرة بقى من غير شعر ومن غير شوك. يلا يلا اللي ياكلوا ياكلوا واللي يعضوا يعضوا، ذنبه على جنبه، مين كان قاله يعمل كذاب؟ اللي كتب الحدوتة نادر أبو الفتوح. نسمع بقى